بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهر والعلم اسمه مكتوب مشهور في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر نور الهدى قاطع الورى الظلم جميع شفيع الأمم صاحب الظل والكرم والله واسم وجد خادم والبراق مركب والميراج سفر سدرة المنتهى مقام وقوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبي شفيع المذنبين عنيس الغريب رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام قبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من الله نور من الله نور من الله يا أيها المشتاقون برجماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الحرم شمس المقصود والموجود سيد الخاتم من